السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل أخي، ماذا وراءك؟ ماذا ورائي؟ لا أحد يا أختاه. لا، فأقصد شنو عندك؟ تحكين هاي بالفصحى. أي نعم. حلوة حلوة الفصحى، يمكن أنت من قد ما تحكين فصحى تطلعي بيتكم جمل. أخي أرجوك أني صايمة. كان شمطي الجزر. تقبل الله الطاعات، تقبل الله الطاعات. أختي العفو، بس عندي هاي المعاملة. لحظة لحظة، هاي دلو تتصل. دلو هذا ألو. اسمها لو طايح منه حرف. ألو، هلو دلو، شلونك حبيبتي؟ مشتاقة لك موت. أقول لك شنو رأيك بالحلاوة اللي دزيت لك إياها البارحة؟ فدوى لقلبك. طبعا هاي الحلاوة تعبتني من البارحة بالليل بالسحور أسوي بيها لحد اليوم الفطور. شو القضية؟ نزلة محرك هي حلاوة. تردين مقادير؟ لا عيني، لا، هذا سر المهنة. خلي العالم تاكل، تبوقن من اليوتيوب وتفكر على الواجب. ماذا قلت؟ كلا يا أختي، أنا لم أحكي. ها حبيبتي، أوه يعني شلبتي إذا تردين مقادير جاي يقول لي سر المهنة. اعطيني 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 اعطيني. الو، ها دلو، كتبي يمك، كتبي. 4 قلاصات من الطحين مع 3 من النشا الابيض. ماذا فعلت يا رجل؟ اعطيها مقادير حلاوة قريش يا معودة، دي مشي معاملتي الله يخليك. الو، ها حبيبتي اسفة. يلا كتبي يمك 3 ملاعق كاستر زائد ملعقتين سكر، تخليهن بلتر ماي وتخوطين القدر وتنتظرين ربع ساعة تكون الحلاوة جاهزة. okay يلا حبيبتي bye. تفضل اخي. خل تستوي الحلاوة وناكل سوا بعد. طبعا حلاوتي كل من ياكل من عندها يتخبل من طعمها. انا تخبلت منك قبل لا اذوقها. يعني تصور كل شوي وحده تخابر علي تريد المقادير. طبعاً. لحظة لحظة. الو، هلو دنو. نوبه دنو، نوبه دلو، شو مصافح حروف الجر؟ شنو عيني تردين المقادير؟ طيني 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 تدري المقادير. ها دنو، اخذي المقادير من دلو، من تخلصين خابري على هندو، هم انطيها المقادير. عوفوا منال العالم، عوفوها عوفوها. انت باي حق ترد على صديقاتي؟ يا حق يا حق، كملي معاملتي، انت مو صايمه، حللي صيامك. وانت شنو شايفني عيني ماكله شاربه؟ هسه الا ماكله وشاربه، مو جاي تشتغلين وعمل عباده، ما يصير هيك قاعدة توزعي لي مقادير الحلاوة وعايفه التمن يحترق، المراجع يحترق، الا عمل عباده، من تمشين امور الناس وتسهلين عليهم، اللي بيها ثواب عظيم. جيبي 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 جيبي. كتبي 4 هذا ولد يمكن يريد مقادير الباكي. الو، هذا عصام زوجي. الو، ها عصام، اوقف عيني خلنا افهمك، هذا مراجع عندي عصام. انت ايش سويت؟ هذا عصام زوجي هسه يجي ويسوي لنا مشكلة. قلت كان يمكن ناسي الجنسية مالتي، معاملتي بها نقص، اروح بس انطي هاي الورقة لعصام. هاي شنو هاي؟ مقادير الطلاق.